ايوا الكبيدات ديالي، مرحبا بكم. جاتني واحد ال commande ديال الدجاج وغادي نشاركها معكم ان شاء الله. نشارك معكم الوصفة ديالي ديال التشرميله ديال الدجاج وكل شي المراحل نشاركهم مع خوتي العزاز. كما شفتوا معايا درت الثومه والربيع والبصله اللي قطعتها على جوج. بالنسبة للعطريه اللي كندير فيها كندير الخرقوم والسكنجبير والابزار وشوية الملحة، وكندير شوية الهريسه، وكندير كاس ديال الماء من الروبيني. غادي ندير شوية الزعفران الحر او الزعفران البلدي، وغندير شوية الخرقوم العادي البنات، هذا باش كيعطينا شوية ديال اللون للدجاج المحمر، ضروري كنديرو فيه هاد الملون. وغادي نعصر واحد الحويمضه، غادي نعصرها كما تتشوفوا معايا، كنعصروها هكا. سمحوا لي البنات، راه اني التصوير ما كيكونش عندي مزيان، حيت كما كنقول لكم اخوتي دائما راه ما كنخدمش معكم من الدار، انا كنخدم معكم من المحل. هذاك الشيء علاش ما كيكونوش عندي بعض الحويجات هكا بحال العصارات الحامض بحال هكا، كنديباني معكم وكنشارك مع خوتي العزاز الوصفات ان شاء الله تحت الطلب ديالكم. مرحبا بكم. كما شفتوا معايا طحنت هذوك المكونات كاملين. بغيتو نعاود لكم المقادير البنات نعاودهم لكم. عندي الثومه اللي كنقشرها كنديرها تقريبا واحد الكميشه ديال الثومه، 3 د الرويصات هكا كبابرين. كندير واحد الحزيمه ديال القزبر ومعدنوس، وكندير واحد البصله اللي كنقطعها على جوج، وكنشد هاد المكونات كاملين كنزيد عليهم العطريه. بالنسبة للعطريه عندي تقريبا معلقه ديال الخرقوم، معلقه ونص ديال السكنجبير، نص معلقه ديال الابزار، معلقه صغيرة ديال الهريسه، وكندير هذاك القلب ديال الحامض. الملحة ما كنديروهاش، كنكتفيو حتى كنشوفوا الدجاج ديالنا كيطيب. كنديرو كما قلت لكم الحامض معصر حتى هو كنزيدوه، كنزيدو الخرقوم البلدي وشوية الزعفران الحر. كنشرمل انا هذه الطريقة اللي كنتشارك معكم، كنشرمل الدجاجة البنات وكنغطيه وكنخليه يبات عندي في الثلاجة. الا كان عندي الطلبيه غير هكا صغيرة مثلا 3 دجاجات 4، اما بالنسبة اللي كانت ال commande كبيرة يعني راه كنخدموه في نفس الوقت. انا هكا باش كنقص عليا الخدمة. المهم البنات دابا هذا الصباح انا كتفت هذوك الدجيجات او ربطتهم ومعمره واحد البريريت ديالاتي كما كتشوفوا معايا. زدت عليهم البصله، انا كنطيب معاهم البصله وكلشي، حيت كما قلت لكم عندي الكمية اللي هي قليله، يعني ما يحتاجش تنحيد الدجاج عاد نطيب نزيد البصله. صافي حيدت الدجاجات ديالي وها هي المريقه ديالي، غادي نخليها حتى توقف وتغمر ليا مزيان. ومن بعد البنات ملي كنديروا الدجاج كيطيب كنزيدوا عليه تقريبا واحد 2 كيسان ديال الزيت رومية وكاس زيت بلديه، وكنخليوه حتى كيطيب. من بعد كيتغمر ليا البنات وهذه هي النتيجة.